السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده يا رب. اليوم باذن الله في مطبخ ام نهال الوالدات راح نحضر معكم لي دونات او لي بيني بعجينه تجي بزاف خفيفه وهشه وما تشرب لكمش الزيت. يعني العجينه بزاف سهله توجدوها في وقت وجيز، يعني تكون عندكم كاش خريجه هكا خفيفه تقدروا توجدوها في ثواني. والاهم انها قلت لكم ما تجيش شاربه الزيت. قبل ما نبدا معكم مقادير، ما تنساوش ديروا الجيم والاشتراك وتفعيل الجرس الا كنتوا جدد وشاهدتوا قناتي. بالنسبه للعجينه عندي 3 كيسان تاع الفارينه، يعني الوزن تاعهم في 3 حوالي 300 غرام. اللي حابه تستعمل الميزان دير 300 غرام تاع فارينه. انا 3 كيسان فارينه نغربلهم بطبيعه الحال، لازم تغربلوهم باش اي كتل يتنحاو لكم. عندي 2 ملاعق كبار تاع السكر بالميزان حوالي 30 غرام، وعندي ملعقه صغيره تاع الملح. على راس درت مع الاول نصف ملعقه صغيره تاع الملح ومن بعد زدت. عندي حبه تاع البيض ضربتها مليح وفرغتها. حبه تاع البيض متوسط الحجم. عندي ايضا ملعقه صغيره لافاني. عندي كما راكم تشوفوا هنايا ربع ملعقه صغيره تاع خميره كيميائيه. وعندي ملعقه صغيره تاع خميره الخبز. راح نخلط نواشف مع الحبه تاع البيض هذيك، وراح نضيف كأس تاع حليب يكون دافي. بالنسبه للكاس ديروا وزن 150 مليلتر. تقدر تروح معكم حتى 200 مليلتر حسب نوعيه الفارينه. كاين اللي تتشرب كاين اللي لا. ضيفوا فقط كاس ونقعد نلايم بهذه الطريقه حتى نتحصل على العجينه يعني متماسكه كما هكا تشوفوا. هنا ما عجنتهاش، فقط لايمتها. راح نغطيها ونخليها ترتاح حوالي 15 دقيقه، حوالي ربع ساعه فقط. يعني ما تختمرش بزاف، فقط تطرى معنا وشويه الحجم تاعها يزيد غير شويه ماشي بزاف كما راكم تشوفوا هنا. بعد ما جازت حوالي 15 دقيقه ننزعها من هذاك الاناء، نحطها فوق سطح العامل ونضيف لها ملعقه كبيره مملوءه تاع مارغرين او زبده تكون بحاره المطبخ، يعني بالميزان حوالي 30 غرام. هنا ما درت لكم مقادير بالكاس والملعقه وما درت لكم بالغرام، يعني مقادير مضبوطه. اللي حبت بالكاس والملعقه وما عندهاش ميزان تستعملهم، اللي حبت بالميزان مقادير مضبوطه مليح. راني مديت لكم كامل المقادير، يعني احنا نكتب لكم مقادير بالكاس والملعقه وبالغرام في صندوق الوصف. اللي ما يعرفش صندوق الوصف يضغط على عنوان لا فيديو يخرجوا صندوق الوصف. هنا دلكتها شويه، دخلت فيها هذيك الزبده والمارغرين تكون طريه. هنا حسيت انه العجينه ناقصه شويه ملح، ضفت لها كميه قليله حوالي ربع ملعقه هكاك تاع الملح، وضفت لها شويه تاع ماء دافي حوالي ملعقه كبيره او حليب دافي ملعقه كبيره هكا باش تحل لنا هذاك الملح. وزدت عجنتها شويه، عجنوها حتى تطلع لكم طويله هذاك القوام، يعني تولي ملساء. ضفت قطرات من الزيت في هذاك الاناء، مسحته وزدت شويه من الفوق ونغطيها. وكان نخلي الحجم تاعها حتى يتضاعف لي مليح حوالي نصف ساعه هكاك او اكثر، يعني حسب الجو اللي عندكم. هنا بعد ما ضاعف الحجم تاعها حتى 2 خطرات كيما راكم تشوفوا هكا. وراح نستعمل كيس بلاستيكي بهذه الطريقه هكا باش ما تلصقناش العجينه فوق سطح العمل لانه راهي طريه. رشيت رشه خفيفه من الفارينه، وشوفوا العجينه تاعنا كيفاش راهي ما شاء الله. ما قوت لي جات طريه وشابه. شوفوا كيفاش الثقب اللي مبين فيها، يعني جات منفخه ما شاء الله. ضغطت عليها شويه شويه ونغلق عليها الكيس بلاستيكي باش ما يلصقناش العجينه، ما تلصقناش في الحلال. نحلو العجينه تاعنا، السمك تاعها حوالي 1 سنتيمتر هكاك او اقل، يعني نتوما حسب ما تحبوا الدونات تاعكم او لي بيني تاعكم يكونوا طالعين او هابطين. انا حليتها حوالي 1 سنتيمتر. استعملت هذا الطابع مدور. نتوما حسب الدونات اللي حبيتوها كبيره او لي بيني حبيتوها كبار. تحبوا تقلوها هكايا مدوره، تحبوا ديروا لها ثقب في الوسط تولي على شكل دونات. اللي حبيتوها مدوره بلا ثقب راح تولي لكم شكل بيني. حبيتوها على شكل دونات ديروا الثقب في الوسط. انا ثقبتها بلا دوي. تقدروا تستعملوا بوشون تاع قرعه، ولكن هذاك لا دوي يعني وسيتو شويه بالفارينه باش ما يلصقناش في العجينه. رشيت رشه خفيفه من الفارينه من الفوق باش الطابع تاعنا ما يلصقش في العجينه. قلت لكم العجينه راهي طريه. نزيد نطبع الحبه الزوجه ونزيد في الوسط ندير ثقب بلا دوي، وراح نحطهم فوق منديل ولا ورق قطاي. من الاحسن يكون منديل باش ما يلصق لكمش الدونات تاعكم او البيني تاعكم. حطوهم فوق منديل. شوفوا هنايا الحجم تاعها كيفاش راهو.
وراح نغطيهم كيما راكم تشوفوا هكا، نكمل كامل الحبات وراح نغطيهم حتى يعاودوا الحجم تاعهم يتضاعف. بالنسبه للزوائد تاع العجينه عاودوا ليموها وخلوها ترتاح باش تعاودوا تحلوها. هنا بعد ما تضاعف الحجم تاعها كيما راكم تشوفوا، نروحوا مباشره نسخنوا المقلاة تاعنا. كيما انا نستعمل هذه الكاسرونه قلت لكم نقلي فيها هذو لي دونات، نقلي فيها يعني المقروط، نستعملها فقط هذو الصوالح، ما نطيبش فيها او ما نغليش فيها الحليب. حطيت فيها كميه مليحه تاع الزيت. انا نحب هذه المقلاة لانه ما تستهلكش كميه كبيره تاع الزيت، ويعني وتجي طالعه الكميه تاع الزيت تجي طالعه. حطيت الحبه تاع دي دونات اللي عندي ولا اللي بيني، خليتهم شويه فقط طابولي، وبديت نرمي فوقهم الزيت بهذه الطريقه. علاش؟ باش الحبه تاع اللي بيني تاعنا او الدونات ينتفخوا كيما راكم تشوفوا هنا. كل ما نرمي فوق هذيك الزيت راح تزيد تنتفخ الحبه وتجي ما شاء الله، يعني تجي طالعه. تقدروا ما تستعملوش هذه الطريقه راح ينتفخوا لكم وحدهم على كل حال. النار بالنسبه للنار ملاحظه تكون يعني شويه فوق القليله، ما تكونش قليله بزاف وما تكونش قويه، هكا باش يطيبوا لكم ويجوا منفوخين ما شاء الله وما ينحرقوا لكمش. انا استعملت تشوفوا هذا اللون هنا ويبان لكم شويه غامق، ولكن هو شويه فاتح على هكا، لون ذهبي فاتح يجي بزاف شباب. تقدروا تحمروهم كما حبيتوا، لكم الاختيار. راح نكمل نقلي كامل الحبات اللي عندي. بالنسبه للعجينه قلت لكم هذوك الزوائد تعاودوا تليموها وتخلوها تعاود تطلع شويه باش تعاودوا تحلوا العجينه وتطبقوا لي دورات تاعكم ولا اللي بيني. علاش؟ باش من الحجم تاعهم ما يتقلصش، يعني يقعد على حاله. راح نوريكم كامل الشكل تاع اللي بيني ولا لي دونات اللي عندي، يعني جاو كامل الشكل كيف كيف، ما جاش الشكل تاعهم متغاير وجا بزاف هايل، يعني شكل واحد. هنا بعد ما قيتهم خياتي هذوما الحبات اللي خرجوا لي كما راكم تشوفوا هنا. شوفوا شحال من حبه، يعني كميه ما شاء الله على حسب الكميه اللي حطيناها. 3 كيسان تاع فرينه او 3 كؤوس تاع فرينه. شوفوا الكميه اللي خرجت ما شاء الله. هنا خلوهم يبردوا شويه، فقط ملاحظه خلوهم يبردوا شويه باش تروحوا تحطوا فوقهم هذاك السكر. علاش؟ باش السكر ما يذوب لكمش كي يكونوا لي بيني تاعكم سخونين، لانه كي يكون لي بيني تاعكم سخونين ولا اللي دونات تاعكم سخونين، السكر هذاك راح يذوب لكم. عندي فقط ملاحظه للبنات او خياتي، بالنسبه لي ما حبش ترمدهم في السكر، تقدروا تطلوهم بالشوكولا وزينهم بفصوص ملونه من الفوق، يعني لكم الاختيار. بما انه انا كانت عندي هنا خريجه فضلت انه ندير لهم فقط السكر باش نربح الوقت. حبيت نخرج بنيتي يعني ينحوا على خاطرهم ويزهاو نزهاو احنا كامل معاهم. شوفوا هذو خياتي هنايا لي دونات او لي بيني تاعنا، شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله، جاو طالعين جاو منفوخين، والاهم انهم ما جاو شاربين الزيت. شوفوا الشكل تاعهم جا ما شاء الله. قلت لكم تحبوا تحمروهم على هكا بزياده، لكم الاختيار. انا نحب هذا اللون الفاتح يعني كيما راكم تشوفوا. شوفوا اللون تاعهم شباب، يعني جاو منفوخين. راح نقسم معكم حبيبه باش تشوفوا كيفاش. شوفوا هنا كيفاش جاو ما شاء الله. نقسم معكم حبه باش تشوفوا بلي القوام تاعهم جاو طرايه، يعني ما جاوش يابسين، والاهم انهم ما جاوش شاربين الزيت، يعني ما يشربوكمش الزيت. شوفوا كيفاش جاو اسفنجيين روعه روعه. والاهم انه يوجد لكم في وقت يعني وجيز، ما يبطوش معكم، خاصه كانت عندكم خريجه كيما انا هكا خفيفه وتكونوا مزروبين. حضروهم وفرحوا بهم وليداتكم. شوفوا ما شاء الله نضغط عليهم يعاودوا يطلعوا، هذا دليل على انهم يعني ما جاوش معجنين، جاو خفاف، جاو طرايه اسفنجيين، ماشي شاربين الزيت. خياتي خوتي حضروا هذا اللي بيني وليداتكم، فرحوهم بهم. وإلا عجبكم تنسوش ديروا اختكم لي جام والاشتراك وتفعيل الجرس. دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.